بوكراش. وري تشوف عطاوك غير الماء فيصل. لا. واش عطاولك؟ واش عطاولك؟ هذا واش عطاونا؟ غير الماء. راك جيعانه؟ راك جيعانه؟ العشية ان شاء الله، العشية والليل. العشية بداو يعطوك تاكل شوية. ان شاء الله. راك جيعانه؟ دوك ت rattraper passé. كي يعطوك تاكل شحال من les mi-temps انت تاكل؟ شحال من les mi-temps تاكل؟ بالك 6 ولا. شحال؟ 6 ولا. 6 mi-temps؟ بزاف. شو ما يخلونيش لازم بالعقل. بالعقل بالعقل، يوم يبداوك بال bouillon. اشكتي برك هذيك ال bouillon تاعهم اللي كيا اشكتي برك. واش حبيت تاكل؟ قلنا واش حبيت تاكل. اش هكا يخرجوا بعد الضيعة. قول لنا. لا لا، قلنا باش نوجدوا لك، باش كي تخرج نوجدوا لك. واش حبيت ما على تاكل؟ باليش. والله ما على بالي. صح راك bien، راك مبنبناك حمر. Bien الحمد لله pour deuxième jour تاع العمليه، الله يبارك. Il n'a pas le droit de manger n'importe quoi, hein. Non, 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 il a la maladie de cœliaque, il a la maladie de Crohn, donc il a un régime sans gluten. الماكلة تاعو تسوى بزاف غالية. Ouais, je sais. ما يقدرش، tu sais, rien que la baguette، شحال تسوى la baguette تاعك؟ Tu sais ce que je fais, moi. Baguette 3 اورو. 3 اورو باكيطة وحدة، وانت يلزم لك 4. Je fais avec les galettes de riz. 4 اورو. ها؟ 4 اورو. 4 euros la baguette. إيه. Moi, j'achète des galettes de riz. Moi aussi, j'ai mais هذا des problèmes. مكراش، هذا مكراش، هذا يحب ياكل. Non, il y a ماشي pas- نهار الحد هنايا دار قريب ما درنا نهار الحد راح كلا طعام. Non, non, il doit faire attention à ça. مكراش، علاه كلي الطعام؟ تاعي طعام تاعي. طعام تاعي برك المرقة راني عمرها واقيلا هذا ولا cancer بزاف و وانت مريض. ونيدان بزاف. ايه. Ah, non, non, c'est fini tout ça. جي الفيسي هذاك سلكني الفيسي، صوب الفيسي راح. لا لا لا، ما تلعبش بروحك.